3 2 1. وانت جاي في ايه؟ 5 قتل و5 اغتصاب. خلاص يا عم، انت بتخمس في وشي كده ليه؟ احسدك يعني؟ وما تحسدنيش ليه؟ لما يجي حد التليفون يقول لهم ما تجيبوش سيره حد. اهو غلاسه كده. وانت هتروح المحكمه بده تقول له ده سب وقص؟ واه انت بتتكلم صح. اقول لكم على حاجه بس ما تتريقوش عليا. يعني انت عايزني امشي واديها يعني عيش وحلاوه بالصلاه على حضره النبي؟ يعني ايه الراجل ده انت كافر. يعني انا اوصل عيال على الحلاوه والعيش وتبقى الدنيا يعني الله. ما اعرفش ليه كنت بعمل كده. تبقى جميله كده. حاجه فيهم جعان؟ لا والله هجيب لي عيش وحلاوه ولا ادينا شباب؟ كنت ناوي جعان. حلوه والله يا استاذ عماد، انا بذكر لك بقى كتير ما كنتش عيش وحلاوه. ايه يا جدع انت الكلام الماسخ اللي بتقوله ده؟ ايوه ده سؤال مهم، انت تقصد ايه بالكلام الماسخ ده؟ مراتي منعاني من الحلاوه عشان عندي السكر. انت بتتكلم جد؟ لا حول ولا قوه الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. حد بتقول لي بتخن، بتاكلني رز ومكرونه وفته ومش عارف ايه. قلت لي على حلاوه وبسبوسه وكنافه ورز بلبن بالمكسرات، وجع على الحلاوه. ولا ما ناسا في الترابيزه ما بتعملوش ايه؟ ده هينزلوا يا دوب يرجعوا كوتش بعض. اسمع مين اللي اتكلم عليك، ولو جدع ارفع عليه قضيه. ايه الهدف من الفيديو ده؟ صدقني انا لو اعرف اقول لك. انا ذات نفسي مش عارف.